الحمد لله المحمود على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله جبله ربه على جميل الفعال وكريم الخصال، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أيها الإخوة، إن توحيد الله عز وجل هو العبودية التامة له تحقيقا لكلمة الحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، في لفظها ومعناها والعمل بمقتضاها يقيم المسلم عليه حياته كلها، صلاته ونسكه ومحياه ومماته. توحيد في الاعتقاد، وتوحيد في العبادة، وتوحيد في التشريع. توحيد تنقى به القلوب والضمائر من الاعتقاد في ألوهية أحد غير الله، وتنقى به الجوارح والشعائر من أن تصرف لأحد غير الله، وتنقى به الأحكام والشرائع من أن تتلقاها من أحد دون الله عز وجل. التوحيد هو أول الدين وآخره، وظاهره وباطنه، وقطب رحاه، وذروة سلامه. قامت عليه الأدلة ونادت عليه الشواهد، وأوضحته الآيات وأثبتته البراهين. نصبت عليه القبلة وأسست عليه الملة، ووجبت به الذمة وعصمت به الأنفس، وانفصلت به دار الكفر عن دار الإسلام، وانقسم به الناس إلى سعيد وشقي ومهتد وغبي. معاشر الإخوة، لقد كانت عناية القرآن بتوحيد الله عظيمة، فهو القضية الكبرى ومهمة الرسل الأولى. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. فالقرآن كله حديث عن التوحيد وبيان حقيقته والدعوة إليه، وتعليق النجاة والسعادة في الدارين عليه. حديث عن جزاء أهله وكرامتهم على ربهم، كما أنه حديث عن ضده من الشرك بالله، وبيان حال أهله وسوء منقلبهم في الدنيا وعذاب الهون في الأخرى. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. وإن أركان الإسلام الخمسة الكبرى ومعالمه العظمى شرعت لتعلن التوحيد وتجسده وتقرره وتؤكده تذكيرا وتطبيقا وإقرارا وعملا. فالشهادتان إثبات بالوحدانية، نفي للتعدد، وحصر للتشريع والمتابعة في شخص المرسل المبلغ محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة مفتتحة بالتكبير المنبئ عن طرح كل من سوى الله عز شأنه، واستصغار كل من دون الله عز وجل، ناهيك بقرآن الصلاة وأذكارها في منازل إياك نعبد وإياك نستعين. أما الزكاة فهي قرينة الصلاة في التعبد والاعتراف للرب الجليل، وإخراجها خالصة لله طيبة بها النفس، براءة من عبادة الدرهم والدينار. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. أما الصيام الحق فهو الذي يدع الصائم فيه طعامه وشرابه وشهوته من أجل ربه ومولاه. أما الحج فشعار الأمة كلها في هذه البطاح والبقاع، فهو التلبية بالتوحيد ونفي الشرك. يقول أبو إسحاق الشاطبي رحمه الله تعالى في ذلك كله: نحن نعلم أن النطق بالشهادتين والصلاة وغيرهما من العبادات إنما شرعت للتقرب إلى الله والرجوع إليه وإفراده بالتعظيم والإجلال، ومطابقة القلب للجوارح من الطاعة والانقياد. لا جرم أن نعمة التوحيد يخرج بها قلب العبد من ظلمات الشرك وجهالاته إلى نور الإيمان بالله وتوحيده، يخرج من التيه والحيرة والضلال والشرود إلى
إلى المعرفة واليقين والطمأنينة والرضا والهداية، يخرج من الدينونة المذلة لأرباب متفرقين إلى الدينونة الموحدة لرب الأرباب. لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.